مساء الليل. هكمل معاكم الحلقة الأخيرة من عندما يعشق الجن في سلسلة أليفة. بعد كده هنخش في سلاسل تانية جديد. اللي عايز يتابع الحلقات هيلاقيها في بلاي ليست خاصة في القناة. متنساش اللايك والشير وتشترك في جروب التليجرام الجديد. أنا أحمد. كان قاعد الشاب مستنيها لغاية ما دخلت بعد نص الليل بساعة تقريبا. كانت مبتسمة جميلة ناعمة هادية رقيقة. بصلها ورد ابتسامتها لما قال لها النهاردة أنا عايز أعرف الحكاية كاملة التفاصيل كلها. هنا ابتسمت وقالت له حاضر هحكي لك كل حاجة. احنا كنا وصلنا ان عشتار ما كانتش بتهتم بكل حاجة بتسمعها، وكانت عايزة بس انها تخرج من العالم دوت عشان توصل لعالم الجن قبل ما يحصل اي حاجة لجوزها. وفعلا طلعت على الشجرة ومشيت في الهوا زي ما قالت لها الشجرة المسكونة، وفجأة وقعت عشتار. هنا قعد الناس اللي تحت يصرخوا وهم شايفين عشتار بتقع من فوق لتحت في السماء، وهنا اختفت عشتار في السماء. الناس قعدت تصرخ اكتر واكتر، لكن صوتهم ما كانش بيوصل لعشتار نهائيا. خلاص ما كانتش سامعة اي حاجة. في نفس الوقت اللي كانت بتقع فيه عشتار، في نفس اللحظة ديت في الناحية التانية كانت قلعة جلجامش فيها خليط من الحزن والكآبة مع تجمهر الجن من قبيلة جلجامش. في ساحة القلعة كانوا بيحسوا بالحزن واليأس والألم، مستسلمين للألم والعذاب اللي حل بيهم، لأن في نفس الوقت ده بدأ جنود عيقم بالسلب والنهب قبل ما يتوج ملكهم. وده بيقول لهم ان حالهم المستقبلي هيبقى من أسوأ الأحوال الممكنة. في نفس الوقت كان عيقم واقف على المنصة جنبيه السامد وأزمل اللي هو وزير جلجامش الخاين، واللي اتبقى من حاشية جلجامش من اللي وافقوا ونزلوا على حكم عيقم. لكن بقية أعوان جلجامش المخلصين اجتمعوا في صف واحد وكلهم مكبلين بالسلاسل والقيود، ورا كل واحد منهم جن بفاس استعدادا لقتله. وجيش عيقم لافف القلعة كلها مدججين بالأسلحة وفي حالة استنفار تأهبا لأي حاجة ممكن تحصل أو أي حاجة ممكن تحول بين تتويج عيقم الليلة ديت. كان وضع مخيف جدا لما تقدم عيقم وبدأ يتكلم: يا قوم عليكم بمبايعتي والولاء ليا، انتهى كل حاجة، اللي هيعترض هينضم للخونة دول، واللي فاكر انه يقدر يواجهني عليه انه يتحداني دلوقتي. زي ما جرت العادة ان حد فيكم قدر يتغلب عليا هو هيكون ملككم، وده عرف في عالم الجن من زمان. هنا عم سكون غريب والصمت مخيب للآمال في أرجاء القلعة كلها. انتهى زمن الفروسية، فارسهم محبوس في قعر السلحفة ومراته الإنسية معاه. دول قوم بؤساء عصروا الحرب وتكبدوا الخسائر الفادحة في الأرواح والأنفس والأموال، وفي النهاية بيخضعوا للذل والهوان من عيقم. هنا بدأ عيقم يتكلم مبتسما بفخر لما شاف الهزيمة واضحة على مرأى من القوم. قال لهم كده مفيش حد هيتحداني، يبقى نبدأ مراسم التنصيب، اضربوا أعناق الخونة. وهنا بدأ جنوده بيقتلوا أعوان جلجامش المخلصين واحد ورا التاني. زي ما قلت لكم كل واحد كان وراه جن بفأس، وبدأوا في قتل أعوان جلجامش المخلصين. هنا تعالت الصيحات، فتقدم أزمل وبدأ يخطب في الجمع دوت ويقول لهم يا قوم
طالت بنا الحروب سنينا، تكبدنا خسائر فادحة في الأرواح والأملاك، وانتهت الحرب بخسارة الجيش وانتصار جيش الملك عيقب. وقد جاء اليوم ليبايع ملكا على أرضنا، فبايعوه تسلموا. عهد جلجامش وأسرته انتهى. احنا مش عايزين ملك اتبع هواه وتزوج نسية متخليا عن مسؤولياته ناحيتنا. جلجامش انتهى للأبد. انتهى انتهى انتهى. أزمل الخاين كان بيتكلم بصوت قوي وعميق لما في اللحظة دي صاح بوق عظيم جاي من المنارة الرئيسية للقلعة، وبدأ الهمس بين الجنود المتعلقين فوق السور، وبدأت همسات بينهم وبين بعض. جلجامش ده، جلجامش اللي جاي طاير. وبدأ الصوت يعلى أكتر وأكتر. جلجامش جلجامش. وفي لحظة نزل جن من أعلى المنارة بالسرعة لسامد وقال له: سيدي جلجامش فوق الجسر طائرا مسرعا باتجاه القلعة. طبعا أثار واقع الخبر ده فرحة صامتة في أعين قوم جلجامش المخلصين. هنا رد عيقب بغضب: أنا شكيت إنه هرب من البداية. يا لك من أحمق يا سامد. كان بيتكلم بغضب شديد وعنف لما صرخ سامد: ارموه بالسهام. لازم جلجامش ما يوصلش لهنا بأي حال من الأحوال. فهمتوا؟ وأمر رماة الأسهم من الجن بإطلاق السهام على جلجامش. كان جلجامش وصل للجسر فعلا وبدأ يمشي عليه بثقة تليق به. ما تبقاش غير هو بس اللي ممكن يقلب موازين اليوم دوت، فقط جلجامش. وكان عارف ان مصير قومه على اكتافه، ان لازم عليه قتال من يتقاسمون عرشه وارثه. فكان ماشي كالملك واثق الخطوة. هنا اجتمعت 3 كتائب فوق سور القلعة بسرعة، 3 كتائب من اقوى الجن، واتصفت في 3 صفوف وبترتيب متناغم متجانس من صفوف الجن. ورمت جلجامش ب6000 سهم مرة واحدة. انطلقت الأسهم تشق السماء وتحلق في الهواء بسرعة بتشق بيها الريح، متجهة ناحية جلجامش وحده، زي ما تقول إنها ضربة قاضية انطلقت في اتجاه جلجامش. في اللحظة دي سحب جلجامش سيفه، سيف عين الذئب، ووجهه عليه باتجاه الأسهم، فانجذبت نحو الأسهم بسرعة رهيبة. رجع سيفه تاني للورا والأسهم بتمشي ورا السيف أينما دار، ودفع بيه لقدام مرة تانية بقوة جبارة. هنا انطلقت الأسهم بسرعة عائدة ناحية السور بسرعة شديدة جدا، وأخذت تصطاد اللي تصطاده وتقتل اللي تقتل وتنغرس في سور القلعة. كانت مجزرة زي ما تكون مطر الموت، مطر الأسود. وظلمت السماء، وأثار هروب الكتائب ال3 اللي كانوا فوق السور فوضى كبيرة جدا في ساحة القلعة، مع أمل جديد لأهل القلعة برجوع أميرهم بمثل هذه القوة الجبارة. كده معناه إن لسه في أمل في النصر. بدأ جلجامش يقترب من القلعة أخيرا، واصطفت كتيبة كاملة مجددا فوق السور، وقعدت ترمي جلجامش بالرماح. كانت كتيبة قوية جدا. هنا سحب جلجامش سيفه وخلاه ورا ظهره وأظهر عين الذئب. كانت الرماح لما بتقرب من فوق ناحية جلجامش بتنفر منه وتسقط على جانبي الجسم بفضل قطب عين الذئب أو قطب المغناطيس الموجود في عين الذئب. كان منظر مروع، والجنود كانوا مستعجبين من اللي بيحصل دوت، كانوش عارفين ايه اللي بيحصل ده وايه القوة اللي عند جلجامش لكل دوت. بعد كده خرجت كتيبة تانية من 2000 جندي من جنود أو من جيوش الجن
بسيوفهم ودروعهم وأسلحتهم. منهم اللي كان بيجري، ومنهم اللي كان بيطير، ومنهم اللي كان بيزحف، كلهم مسرعين بسرعة شديدة عشان يواجهوا جلجامش ويقضوا عليه. كان همهم وشاغلهم الشاغل ان ما يوصلش لساحة التنصيب. هنا سحب جلجامش سيفه مرة تانية وفصل النابين عن بعض، واخذ يلوح بيهم في الجو بسرعة رهيبة جدا، وبقوة وجههم ناحية الجنود. في اللحظة دي انطلقت من وسط السيفين دول زوبعة قوية جدا، زوبعة عملاقة شالت سيوف الكتيبة اللي قام الأجهش بقتلها لما كان بيلحق بجلجامش، وتحمل هذه السيوف تيارات هوائية متشكلة بشكل جنود من قوة الزوبعة. كانت زوبعة عظيمة جدا، والتحمت الزوبعة بالكتيبة اللي بتهاجم على جلجامش واحتوت الكتيبة كلها. وصوت قرع السيوف كان قويا جدا، وكان صوت عالي جدا، وفي نفس الوقت كان صراخ الجنود اللي جوه كان قوي جدا، اللي كان واضح انه هلع من عذاب مظلم داخل الزوبعة. كان بيهز كان كل اللي بيشوف القوة الجبارة ديت، لغاية ما انجلت الزوبعة وجنود الكتيبة بتتساقط ميتة واحد ورا التاني من تحت الجسر، وتتناثر أشلاءها ودمائها في الهواء. وانهزم جنود عيقم. اللي باقي هربوا بسرعة لداخل القلعة، وعيقم كان بيتفرج مذهول من هول القوة المفزعة دي. كان واقف بيبص بذهول، ايه القوة ديت؟ هنا بدأ عيقم يتكلم ويقول كده انا عرفت، ده سيف يارخ، ده سلاح فتاك، انا هكون سعيد ان انا امتلكه واضمه لمجموعتي برضه. في الوقت دوت كانت عشتار بتقع في سما، بس ما كانتش السما زي ما احنا عارفينها، كانت السما لونها بنفسجي بيميل للصفرة شوية. اخذت عشتار تبص وهي بتسقط، كانت عرفت كده انها دخلت عالم الجن من لون السما. كانت بتدور عن حاجة او وسيلة او مكان او حاجة ما كانتش عارفة هي هتقع فين، بس كانت تؤمن انه في العالم دوت، عالم الجن او في اي عالم، مهما زادت الصعاب والمخاطر لابد من طريقة او لابد من حاجة او وسيلة للخروج منه. ما مش هفضل واقعة كده الى ما لا نهاية، اكيد في وسيلة للخروج والنجاة، والنهاية لازم بس انها تسيب الخوف على جنب وتفكر هتطلع ازاي من الموقف ده. هنا مدت جسمها بشكل افقي، فبدأت كأنها بتطفو او بتعوم او بتطير على الريح، وبدأت الرياح تنزلها لتحت ببطء شديد. قعدت تركز اكتر واكتر تحتها. هنا شافت حاجة زي ما يكون سحابة عملاقة، وده اللي بلها في اول نظرة، لكن لما ركزت النظر اكتر واكتر بدأت تشوف ان الشيء اللي تحتها ده زي ما يكون شبكة عنكبوت كبيرة فوق السحب. مدت جسمها لقدام وبدأت تتجه لشباك العنكبوت ببطء. كانت خايفة من الوصول لشباك العنكبوت، لكن جواها كانت عارفة انها لابد من وجود سبب للشبكة ديت في السماء، شبكة العنكبوت ديت، وان ما عندهاش اي حاجة تاني او اي اوبشن تاني ممكن تعمله. وفعلا اتجهت للشبكة الكبيرة ديت، وسقطت عشتار اخيرا على الشبكة العملاقة اللي اول ما وقعت عليها انشقت ووقعت على شبكة تانية. وفضلت كده، فضلت عشتار تنتقل من شبكة للتانية، كل ما تقع على شبكة تسحبها تتفتح وتقع على اللي تحتها. فضلت تنتقل من شبكة لشبكة. هو نسيج متكرر لشبكة واحدة، ما قدرتش عشتار تحدد بدايتها، لكن كان باين انها شبكة عنكبوت متعددة الطبقات. في البداية كان سقوط عشتار على أول شبكة قوي وسريع، لكن مع تكرار انتقالها واصطدامها بشباك العنكبوت بدأت تخف سرعتها، وعادت تبطئ شيئا فشيئا إلى أن توقفت عند شبكة واحدة. هنا قعدت عشتار تبص حواليها زي ما علمها جلجامش إنها تتفحص المكان اللي هي فيه. قعدت تتفحص المكان،
لقت نفسها عالقة في شباك العنكبوت، وكأنها فريسة بين السحب في وسط السماء والمجهول في أرض الجن. حاولت انها تتحرك لكن مفيش فايدة، كانت فعلا علقة جوه، متقدرش تتحرك نهائيا، زي ما تكون لزقت في الشبكة. فجأة جالها صوت من وراها، صوت انت ممكن تتوقع صاحبه لما تكون عالق في شبكة عنكبوت ضخمة كبيرة. وفعلا لفت عشتار وراها عشان تشوف عنكبوت عملاقة جدا، ليها 8 رجول و6 أعين، لكن عيونها كلها زي ما تكون مطموسة أو مقلوعة، ملهاش غير عين واحدة بس اللي سليمة. أهلا بيكي في سماء السراب، العنكبوت بتكلمها. انت رايحة فين؟ كانت سامعة صوت العنكبوت بيكلمها. هنا نظرت عشتار للعنكبوت العملاقة ديت، بس مش بخوف، لا، باستغراب، وقالت لها: هو انت بتسكني السما عشان تصطادي الفرائس؟ هنا ردت عليها العنكبوت وهي بتضحك وقالت لها: لا، انا حارسة المعبر السماوي لأرض الجن. هنا ردت عليها عشتار وقالت لها: وازاي تكوني حارسة عالم الجن؟ هو انت جنية؟ ضحكت العنكبوت وقالت لها: مش من الضروري ان كل ما يكون حاجة هنا او كل شيء موجود في العالم دوت يكون من الجن. هو انت جنية؟ بصت لها عشتار وهزت دماغها وقالت في نفسها: صدقتي. بدأت تكلمها العنكبوت: انت اسمك ايه؟ هنا كانت عشتار هتقول لها اسمها، لكن اكتفت بقول واحد بس: انا عابرة السبيل، عبرت في سلام فقط، مش اكتر من كده. قربت العنكبوت اكتر من عشتار وقعدت تبص لها بعينها الواحدة دي زي ما تكون بتفحصها، وقالت لها: انت انسية عشتار، انت عشتار زوجة جلجامش، ومن نسلك هيجي الامير فارس الظلام، انا شامة ريحتك. هنا سكتت عشتار، فهي مش عارفة العنكبوت دوت عدو ولا صديق ولا ايه بالظبط، وهي اتعودت في المواقف دي انها تسكت. لكن العنكبوت ما سكتتش وبدأت تكلمها اكتر وقالت: لا، انت هي، انت الانسية، زوجته، ختمه في صباعك. هنا ردت عشتار بحزم وقوة: ايوه، انا الانسية، انا زوجة ملك الجن. هنا ضحكت العنكبوت ضحكة قوية وقالت: انت عارفة ليه العنكبوت بتبني شباكها؟ هنا بدأت عشتار تحس بالقلق، لكن كان عليها انها تساير الوحش دوت والكلام معاه، فقالت لها: عشان تكون ليها بيت، هي ديت فايدة خيوط العنكبوت. ضحكت العنكبوت وقالت لها: لا، الشباك بنصنعها لاصطياد الفريسة، احنا هنا بنؤمن بالقدر والرزق محتوم، بنجهد نفسنا ان احنا نعمل الشبكة وبعد كده بنقعد مرتاحين نستنى ضلتنا بدل السعي وراها. الدنيا زي العجلة صنعت لتدور، واللي هيروح لابد انه يرجع يوم من الايام. هنا عشتار كانت بتخاف من الرموز ديت، فقالت لها: انا مش فاهمه انت بتقول ايه، بس كان جواها حاسه ان في معنى ورا كلامها دوت. لما بدأت العنكبوت تنتفض وبغضب تقول لها: انا ما كنتش عوراء قبل كده، لكن عشيقك جلجامش كان بيتسلل يوميا لأرض الإنس عشان يشوفك، لغاية ما في يوم من الأيام جالي مرسول من أبوه الملك العظيم إن أنا أمنعه من الذهاب لأرض الإنس. لما أتى جلجامش في يوم من الأيام مسرعا عشان يعبر لأرض الإنس عشان يشوفك، اعترضت طريقه وخضنا عراك عنيف أسفر بفوز جلجامش، طبعا بعد ما فقع عيوني كلها ما عدا واحدة. ما اعترضتش طريقه بعدها نهائيا، لأن كنت واثقة كل الثقة إن هيجي يوم وألاقي انتقامي في شباكي. هنا
اترعبت عشتار وقعدت تبص في المكان يمين وشمال، يمكن تلاقي حاجة تقدر تستفيد منها او حتى توحلها بفكرة من الافكار. كانت عارفة انها ما تقدرش تواجه العنكبوت الغاضب دوت، بس في نفس الوقت ما كانتش قادرة تحرك حتى ايديها اللي كانوا لازقين بشباك العنكبوت. وقعدت تبص يمين وشمال، شفتش حاجة، فضاء شاسع. هنا بصت لها العنكبوت بغضب وقالت لها مفيش مفر من شباكي، العين بالعين، انا هفقع عينيكي وهبعتهم لجلجامش. هنا ردت عشتار بحزن قالت لها طيب ايتها العنكبوت، انت ليكي حق الانتقام، لكن انا ليا طلب واحد بس. انت فقدت عينيكي بسبب جلجامش اللي قاعد يقاتلك عشان يشوفني، حتى وان فقدت اعينك بسببي فانا ماليش ذنب في ده كله، لكنك على اي حال مش هتتنازلي عن الاخذ بثأرك. انا عارفه انك كده كده هتاخدي طارق، انا بس ليا طلب واحد منك، عايزك تاخديني فوق قلعته وتقلعي عينيا وترميهم جوه القلعه عند جلجامش. هنا بدأ العنكبوت يبص لها باستغراب ويقول لها وليه الطلب الغريب دوت؟ انت بتحاولي تخدعيني؟ ليه الطلب الغريب ده؟ هنا نزلت دمعة من عين عشتار وقالت لا، لكن عيناي هما تسقطان، يمكن تشوف النظرة الأخيرة من جلجامش. هنا هيقر قلبي برؤيته فأنا عاشقة له. وهنا بدأت عشتار تحس إن العنكبوت بدت صغيرة قدام العشق الكبير دوت، لكن العنكبوت هنا بدأت تتكلم معاها بغضب، قالت لها لا مش هعمل كده، أنا هاخدك وهروح بيكي فوق قلعته وهفقع عينيكي وهرمي بيكي تحت بعد ما اقتلك عشان يشوفك مقتولة مفقوعة العينين فيعرف ان انا اللي عملت كده. مش مهم لو قتلني بعد كده، على الاقل انا انتصرت عليه واخذت حق منه بقتلي معشوقتي. وسحبت العنكبوت عشتار من شباكها وربطتها بخيوطها، بدت زي اليرقة، راسها بس هو اللي بره والخيوط حوالين جسمها في كل مكان. وانطلقت العنكبوت بسرعة شديدة متجهة ناحية قلعة جلجامش، كانت بتقفز من سحابة للتانية وعشتار بتبكي في حيرة من أمرها، تقدرش تعمل حاجة، هي مش عارفة تتصرف أصلا، ازاي تتغلب على الوحش الضخم العملاق الحقود المنتقم دوت. في الوقت ده دخل جلجامش القلعة بثقة وقوة وسط هتافات قبيلته اللي في نفس الوقت دول هجموا على جنود عيقب وخلصوا بقية أعوان جلجامش المخلصين منهم من إيدين بقية الجيش. وتجمع أهل القلعة كلها وراء جلجامش وحواليه، وكان واقف كالأسد. ووصل جلجامش للمنصة وكان عايز يكلم عيقب. هناك جاله أزميل أو أزمل الوزير الخائن بتاعه عايز يقاطعه، لكن جلجامش من غير ما يبصله سحب سيفه وضربه ضربة واحدة بس، قسمه نصين وهو بيردد ده جزاء الخونة في مملكتي وانت خاين للعهد. وقعد جلجامش يبص لقومه وقال لهم يا أبناء قومي، أرجو إن أنتم ما تكونوش استسلمتم لقوى الشر ويعتم الطاغية دوت، أنا هدافع عنكم لآخر لحظة في حياتي. هنا تعالت الصرخات والهتافات من أعوانه وقومه، وإحنا معاك لآخر رمق يا جلجامش، نحن قومك وسندك. هنا قعد جلجامش يبص لعيقم بغضب شديد وقال له لا مزيد من الحروب، انتهى كل شيء يا عيقب، انا جيت النهاردة عشان اشوفك وانت بتغتصب وتتوج ملكا على ارضي. والعادة والعرف ان يقوم الملك الجديد بتحدي كل من يظن نفسه كفءا او يجابهه، وانا بتحداك يا عيقب. ليه نخلي شعبنا يقعدوا يتقاتلوا سنين واحنا بنتفرج عليهم؟ جه الدور لينا احنا نخلص الامور اللي بيننا، اللي هيفوز في النزال دوت هيحكم الشعبين. ساد الصمت
جميع أرجاء القلعة. الكل قاعد بيبص لعيقم مستني جوابه. عيقم كان عمال يعرق. هنا حب سامد ان يتكلم، لكن عيقم قطعه قائلا: اسكت، لقد وصلت بك الجرأة ان تتحداني؟ انت وهذا السيف. بيكلم جلجامش: انا ما مرش عليا في حياتي جن مثلك. اولا اتجوزت انسية، ثانيا دخلتها لارض الجن، وسرقت قطعة من حجر المغناطيس، وعرضت حياة الجميع للخطر من انفجار البركان او هجوم الذئاب، والاعظم من ده كله انك قمت بادخال عين الذئب لارضنا. انت جني متعجرف، لا يليق انك تحكم الجن. هنا رد عليه جلجامش وقال له: كل ده من اجل ان ازيح ملكا ظالما زيك، فانت حاكم جائر لا مكان لك في قلعتي. ممكن اكون اسأت التصرف قبل كده، لكني عادل ومظلمش حد، ولا هدخل شعبي في حرب بسببك او بسبب اسباب مبهمة عشان تزيد من قوتك ونفوذك فقط يا عيقم. هنا رد عليه عيقم بغضب وقال له: حسنا، اذا فهو النزال. خلينا نروح للجبل القائم اللي هينزل منه بعد قتل الآخر هيكون المنتصر كما جرت العادة. كان فعلا في جبل صخري طويل في منتصف القلعة وهو مركزها. طار الاتنين بسرعة شديدة، عيقم وجلجامش، والتقيا في قمة الجبل. ما بيشوفهمش أي حد، واللي هيقتل التاني هينزل ملك على القبيلتين أو على العشيرتين دول، وده عرف سائد في أرض الجن. وفعلا سحب جلجامش سيفه وقعد يبص لعيقم بغموض، وهو بيفكر وبيكلم نفسه ويقول: أنا مش متذكر آخر مرة عيقم دخل فيها حرب أو قتال. أعتقد إن آخر مرة ليه حتى قبل ما أنا اتولد. أنا لازم أستفيد من النقطة ديت، وخصوصا إني أمتلك أقوى سيف في أرض الجن، لكن لازم أكون على حذر وما ننساش إنه بيمتلك 3 من أقوى الأسلحة: سيف اللهب ورمح الظلام وسيف الصعقة. لازم أكون صاحي لكل حركة من حركاته. هنا عيقم قعد يبصله ويضحك وخبط بإيديه مع بعض، فطلع منه 3 جن مشابهين ليه تماما. فاجئ جلجامش وقال: ده سحر، ازاي اواجه 4 عيقم؟ يا ترى هل هم حقيقيين ولا لا؟ طب وفين عيقم الحقيقي فيهم؟ 1 برمح الظلام، 1 بسيف اللهب، و1 بسيف الصعقة، والاخير بمطرقة كبيرة. هنا بصلها جلجامش بذعر وقال: دي مطرقة يارخ. وبص وقال له: ايها الوغد، دي مطرقة يارخ صانع الاسلحة، تخدتها ازاي؟ هنا رد عليه ال4 بصوت واحد، وهو ما بيضحكوا بيقولوا: احنا قتلنا الاحمق ده وتخلصت من اسلحته السخيفة للابد. هنا اصيب جلجامش بخيبة امل كبيرة، وقعد يقول في نفسه: مات يارخ، مات الشجاع. عيقم شرير جدا، مش سابش اي اثر طيب في ارضنا الا وقضيت عليه. انت شرير. لما رد عليه عيقم بضحكة عالية، فبص له جلجامش وقال له: هتدفع حياتك تمن لجرائمك دي، انت بؤرة شر وفساد. هنا احاط العياقم ال4 بجلجامش من امامه وخلفه على جنبيه. غرز عيقم اللي كان معاه سيف الصعقة سيفه في الارض، وده اثار موجات رعدية شديدة في الارض. قفز جلجامش لفوق، تفادى انه ما ينصعقش. هنا قفز عليه عيقم اللي كان معاه مطرقة يارخ وضربه على راسه ضربة شديدة وقعه على الارض. وقفز عليه عيقم اللي معاه سيف اللهب وعيقم اللي معاه رمح الظلام، عايزين يطعنوه بسرعة شديدة. هنا جلجامش رفع سيفه لفوق
وسحبهم هما الاتنين، فالتصق السلاحين بسيف جلجامش، وبعد كده رفع سيفه مرة تانية بقوة، فتنافر الاثنين مبتعدين، وعاد الحصار مرة تانية حوالين جلجامش وهو واقف في النص. هنا كان جلجامش عمال يفكر ازاي يتغلب على الاربعة دول. لازم في ثغرة، لازم في حاجة استطيع من خلالها كسر المنظومة ديت. في الاصل ان هو عيقم واحد تفرع لاربعة، اعتقد ان واحد حقيقي بس، اما التلاتة التانيين فهم مزيفين او وهم من الاوهام. لكن اي واحد فيهم عيقم خبيث جدا، تفرع لاربعة عشان يشغل تركيزي فيه، بدل ما اركز على اسلحته. انا عليا بس ان انا اركز على الاسلحة عشان اعرف مين فيهم عيقم. بدأ جلجامش يبص للاربعة اللي محوطينه بتركيز شديد، فانتبه لحاجة، ان عيقم ما بيقدرش يهجم اربعة في نفس الوقت، 4 هجمات في نفس الوقت ما بتحصلش، لكن هجومين 2 بس اللي بيحصلوا، سيف الصعقة ومطرقة يارخ مرة، ورمح الظلام وسيف اللهب مرة تانية. وحتى لما بيهجم عليه بالسلاحين بيوجه له الضربة كل مرة من سلاح واحد بس، معنى كده ان عيقم واحد هو اللي بيتحكم في الباقيين. بس اي واحد فيهم، الاسئله كانت عماله تجري في دماغ جلجامش وهو واقف في النص، بس ده خلاه يحس بقليل من الثقه انه اكتشف خدعه عيقم ديت، وقعد يصد هجمات عيقم بحذر واحده ورا التانيه دون ما يوجه له اي هجوم، بس بيدافع وهو بيراقب ايهم عيقم الحقيقي. كان عمال يصد الضربات اللي بتجيله. هنا حس جلجامش ان عيقم اللي معاه رمح الظلام ما بيضربش الا اذا كان بعيد او قريب انه يصيبه، دايما بيضرب من بعيد. هنا قال لازم هو ده الحقيقي، وخايف انه يقرب مني، انا هنا لازم اخاطر. ضرب عيقم اللي معاه المطرقة الارض بقوة، بعد كده قفز عيقم اللي معاه السيف الصاعقة على جلجامش من وراه، وجلجامش كان واقف في النص، وراهم كان عيقم اللي معاه السيف اللهب. هنا بسرعة فك جلجامش نابين السيف ورمى واحد منهم باتجاه عيقم اللي هو واقف معاه رمح الظلام، فالتصق الناب بالرمح وبقوة سحبه ليه ووجه له رفسة قوية جدا في صدر عيقم دوت اللي كان جاي منطلق عليه. في اللحظة دي اختفى ال3 المزيفون، وسقط عيقم الحقيقي اللي كان فعلا معاه رمح الظلام على الارض، ووراه وقعت الاسلحة على الارض. هنا بدأ جلجامش يكلمه، انت كنت متوقع انك ممكن تخدعني بالحيلة السخيفة دي؟ هنا وقف عيقم غاضب وادخل ايده في كيس كان مربوط حوالين وسطه، وخرج من الكيس دوت 5 كرات صخرية حمراء صغيرة، مسكها في ايده ورماها قدام جلجامش. تحولت الكرات دي الى جن احمر عمالقة ضخام جدا بسيوف ضخمة عظيمة. هنا اتهز جلجامش وخاف وقال دول حراس البركان، ازاي قدر يجي بيهم هنا؟ مستحيل. كانت الجن الحمراء نفسهم حراس البركان، لكن من غير رؤوس، بس اجساد عملاقة وسيوف ضخمة. احاط الجن الاحمر بجلجامش، وعيقم من بعيد كان معلق قدامه سيف اللهب وقاعد عمال يحركه في الهواء، وواضح ان هو بيتحكم بيهم عن طريق السيف اللهب ده. كل ده كان شغال في دماغ جلجامش. هنا اتجن جنون جلجامش، ده التحدي الكبير، وقفز بسرعة على جن منهم وغرز السيف في صدره. هنا نزل الجن دوت على ركبتيه ما بيتحركش،
فتقدم ليه جن تاني عايز انه ينقض على جلجامش، فبسرعة شديدة جدا قفز جلجامش بعيد عنه وسحب السيف من الصدر الاولاني دوت. هنا كانت المفاجأة ان الجن اللي طعنه جلجامش وسحب منه السيف رجع يقف تاني على رجله بعد ما شال منه السيف. كان مرعب الامر، بعد ما سحب السيف رجع وقف تاني. وجه له احد الجن ضربة بسيفه العملاق فتصدى ليها جلجامش بسرعة شديدة، لكن بدأ ينزل للأسفل من ثقل السيف الجني اللي كان ضربه بالسيف القوي وجلجامش صده بالسيف بتاعه. بس قوة الجن الأحمر كانت عظيمة وقوة ضرباته شديدة. هنا هز جلجامش سيفه فانتفر السيف الضخم عنه واتجه للوراء بفضل المغناطيس وانغرز في صدر جني آخر من الجن الحمر. هنا عرف جلجامش مرة تانية حيلة عايقم، بسرعة شديدة قفز على جني وغرز سيفه في صدره فنزل على ركبتيه الاتنين، ففك جلجامش نابين الديب، واحد منهم فضلت مغروسة في صدر الجن اللي قاعد على ركبته دوت عشان يشل حركته، وانتزع الناب التاني ونط فيه في المنتصف عمال يهزه يمين وشمال بسرعة وهو بيدور وسط الجن الحمر الأربعة الباقيين التانيين. كان منظر مرعب. في اللحظة ديت وهو بيلف حواليهم بسيفه بدأت تتكون زوبعة حوالين جلجامش. الزوبعة دي خلت الجن بيدوروا حواليه في الهواء، وبعد كده حرك المغناطيس فانجذبوا الأربعة ناحية جلجامش بأسلحتهم، لكن من كبر حجم سيوفهم انغرس كل سيف في صدر الجن التاني لغاية ما بقى كل جنه في صدره ناب الذئب، والأربعة التانيين كل واحد منهم سيفه مغروس في صدر جن تاني، فبقوا عاملين زي السلسلة اللي ما بتتحركش. هنا قفز جلجامش منقض على عايقم بالناب التاني وضرب سيف اللهب بقوة. في اللحظة اللي وقع فيها سيف اللهب اختفى الجن الأحمر الخمسة زي الغبار اللي طوته الرياح وراحوا. وقع عايقم على الأرض لكنه بسرعة شديدة وقف مرة تانية عشان ما بيغطوش جلجامش بضربة والحاجة. لما بدأ يقول له انت ما خلصتش ألعابك البهلوانية يا عايقم، مش كفاية؟ هنا غضب عايقم غضب شديدا وقال له واضح انك كنت عايز تموت بسرعة وانا هحققلك ده، مفيش لعب تاني خلاص يا جلجامش. رمى عايقم بالسيف الصعقة اللي معاه وسيف اللهب في الجو، وقعد السيفين يدوروا حوالين عايقم. بعد كده مسك رمح الظلام وغرسه بسرعة شديدة في أرض الجبل. هنا ظلام دامس نزل على الجبل، مسك عايقم مطرقة خيارخ واتجه بسرعة شديدة ناحية جلجامش. انطلق جلجامش في نفس الوقت بسرعة اتجاه عايقم موجه له عين الذئب قدامه، عيني عايقم، عين الذئب عايز يحطها قدام عينين عايقم. في الحقيقة كانت خطة جلجامش محكمة، كان عايز يوجه عينين الذئب ناحية عايقم فيتسمر عايقم في مكانه، مع الجن بيخاف من عين الذئب، فهنا يقتلع رأسه بسرعة شديدة جلجامش. لكن عايقم ما تأثرش، وده اللي خلى جلجامش يستغرب استغراب شديد وهو شايفه عمال يتقدم لقدام. ما بدأ عايقم يكلمه بيقول له انت غبي، انت لحد دلوقتي ما فهمتش ان انا مش جن. هنا صرخ جلجامش مستغربا، مش جن؟ ازاي؟ ضحك عايقم وقال له انا ساحر عظيم، انا قتلت عايقم من زمن بعيد وانتحلت شخصيته، فانا مش جن. هنا جلجامش بصله وقال له انا مش مصدق، انت من بني البشر انسان؟ ضحك عايقم ضحكة ضخمة وقال له حتى انت يا جلجامش وانت متزوج بإنسية لسه بتستخف بالإنسان بعد كل اللي مررت بيه انت وعشتار. انا اتعلمت جميع انواع السحر من سنين وسنين، وركزت طاقتي كلها عشان اتغلب على الجن.
لازم أحكمكم، وكان لازم أنهي حكمكم قبل ظهور المتجول وفارس الظلام. هنا رد عليه جلجامش بغضب وقال له انت بتستفيد من ايه كل ده ايها الحقير؟ رد عليه وقال له ده ورث بنورثه واحد من واحد، وان قدرت تسيطر على الجن سيطرت على العالم كله، ما بقاش قدامي حاجة غيرك انت بس. انت بس يا جلجامش، سنين طويلة وانا بتخلص من قادة الجن واحد ورا التاني، سقطوا كلهم قدامي، كلهم سقطوا بالمكر والخداع والسحر والغدر، وكل ما اقتل واحد فيهم باخد قوته وسلاحه. هل تعتقد اني قتلت طنطل عن طريق الخطأ؟ ابدا. لما طرت برمح الظلام في المعركة اياها كنت انت اللي قد احتميت بسيفك الصاعق، وكانت الفرصة مواتية لقتل طنطل وقتها، لأن الوقت كان ظلام مسيطر على المكان كله بسبب استخدامي للرمح، ودي كانت أكبر فرصة ليا لقتل طنطل. فالكل كان بيظن إنه ولدي، وكان من الصعب إن أنا أقتله خارج الحرب، لأن ما كانش فيه أي سبب وجيه عشان أعمل كده. فكان غرضي من المعركة كلها وقتل طنطل مش انت، عشان يبدو اني قتلته عن طريق الخطأ امام الجن. هنا بصله جلجامش مستغرب لما كان بيكلمل وقال له عشان كده انا اديته خاتم مزيف وقلت له خد الخاتم ده لاسلافك، لكن الخاتم ده كان جواه السم بيخليه هلوس، وده اللي حفزه ان يفتدي عشتار بحياته. كان جلجامش بيبص للمؤامرة اللي كان بيحكي عنها وهو مدهوش من اللي بيسمعه دوت، وبيقول انا مش مصدق ازاي محدش اكتشف امرك لحد الان في ارض الجن. انت ازاي قدرت تسيطر على الجن لسنين طويلة وانت من بني البشر؟ هنا بصله عيقم وضحك وقال له لان لما بقتل اي جن بستحمى بدمه واخلط معاه مادة للتحنيط فبتضغي ريحته على ريحتي، والجن محكومون بالرائحة. غير ان السحر اللي اتشكلت بيه او شكلت بيه هيئتي على هيئة عيقم بعد ما قتلته بقى صعب جدا على اي حد ان يعرف اني انسي، فسحري قوي جدا جدا وصعب اكتشافه. بس يارخ العجوز هو اللي عرف حقيقتي لانه كان صديق حميم لعيقم اللعين. هنا بصله جلجامش وقال له ما دام عرف حقيقتك يارخ ما تكلمش ليه؟ بصله عيقم الغرور وقال له الغرور، لانه كان مغرور جدا. كان ممكن وقتها انه يقتلني اول ما عرف حقيقتي، كانش عندي قوة كبيرة زي دلوقتي، لكنه نظر ليا باحتقار وادار ظهره ليا وقال ان مش ممكن ان يوم من الايام انسان يتغلب على الجن مهما كان السحر قوي. فكان اللي جرى ده كله بمثابة تحدي بينه وبينه. شفت دلوقتي ازاي انسان ضعيف يقدر يثير الفتنة والحرب والقتل سنين طويلة في ارض الجن من غير ما يتم اكتشافه. كان جلجامش واقف بيسمع مذهول لما قال له انت انسان حقير. ضحك عيقم وقال له فيش وقت للكلام ده كله، الوقت ده وقت موتك. لما رد عليه جلجامش وقال له مش موتي انا، انت اللي هتموت ايها الساحر وانا بوعدك بكده. ضحك عيقم وقال له هنشوف مين اللي هيموت. هنا قعد جلجامش يلوح بسيفه بسرعة كبيرة وشديدة في الهواء، وعيقم في نفس الوقت عمال يلوح بالمطرقة بسرعة أكبر، وبسيف الصعقة وسيف اللهب بيدوروا في الهواء بسرعة شديدة فوقيهم وسط الظلام الحالك الموجود دوت. بس برق ولهب ورعد بيظهر. رفع عيقب المطرقة لفوق، فقعد السيفين بيدوروا حواليها بسرعة شديدة، وبسرعة وجه المطرقة ناحية جلجامش. هنا امتزج السيفين مع بعض، سيف اللهب والصعقة ككتلة واحدة فقط،
متجهة لجلجامش بسرعة رهيبة وشديدة جدا، كتلة رعد ولهب متجهة ناحية جلجامش، كانت متجهة ليه كضربة قاضية لجلجامش. في اللحظة دي أطلق جلجامش زوبعة قوية من السيفين بتوعه ارتطمت بالكتلة النارية الرعدية، لكن ما قدرتش الزوبعة تقعد فترة أطول من كده، وخصوصا أمام القوة الهائلة اللي اتخبطت فيها، فتبددت الزوبعة بسرعة وضربت الكتلة جلجامش فرمته لورا بقوة شديدة والمسافة بعيدة، وكانت ضربة قوية خبطت جلجامش في صخرة كبيرة من الجبل اللي وراه، اللي اهتز الجبل من قوة ارتطام جلجامش فيه، اللي كان واقع على ظهره مستغرب من اللي بيحصل. في نفس الوقت دوت تحت كان القوم بيشوفوا ايه اللي بيحصل، هزات وصوت عراق، منهم اللي كان عمال يدعو، ومنهم اللي بيبكي، ومنهم اللي كان عايز يهرب قبل ما تنتهي المعركة دي، ومنجلت الكتلة بنارها ورعدها، وكان السيفين الصاعقة واللهب مغروسين الاتنين في كتف جلجامش، وعين الذئب وقع تحت رجليه. ما كانش جلجامش قادر يتحرك، قواه كلها خارت بعد الضربة القوية ديت، ضربة كانت مميتة والسيفين مغروزين في كتافه. هنا بدأ عيقم يتجه له، هو شايل المطرقة وهو بيضحك وبيقول له: هو ده كل اللي عندك؟ يا ريتني ما قتلتش يارخ عشان يشوف نهايتك، واثبت له انه كان غبي لما استخف بيا. الاحمق قال لي ان انا هتقتل بسلاح من صنع ايده، هو ده السلاح دلوقتي، وانه لزق عين الذئب في حجر مغناطيس ويعتقد انه اقوى سلاح. ده كان غبي وبدائي جدا اللي عمله ده قدام قوتي وسحري واسلحتي القوية الفتاكة. كان بيبص لجلجامش بسخرية. هنا وصلت العنكبوت بعشتار فوق قلعة جلجامش زي ما اتفقت معاها انها تقتلها فوق، وبدأت العنكبوت تكلم عشتار وتقول لها: وصلنا لمكان موتك ايتها الانسية البائسة. هنا عشتار كانت الوقت ده كله بتحاول تحرك جسمها، قالت يمكن اقدر افك حاجة من الرباط دوت، لكن كانتش قادرة، كان الاحكام مغلق الاحكام عليها، كل اللي قدرته انها تحرك كفها بس، فقعدت تحرك صوابعها بسرعة واحد ورا التاني، فوقع منها الخاتم بتاع جلجامش وسقط منها. كانت عشتار عارفة ان جلجامش فعلا وصل لقلعته دلوقتي اكيد، وكانت متأكدة انه اكيد هيعرف انها خلعت الخاتم وهيجي بسرعة ينجدها، لكن لما كانتش تعرفه عشتار ان جلجامش كان محتاج المساعدة اكتر منها، وانه تحتها وقرب انه يتقتل على ايد عيقم. قعد الخاتم يسقط من السماء، يسقط شوية شوية، كان جلجامش تحت منزل راسه مستسلما، قواه كلها خارت خلاص، وبقى محصور في المكان ده ملوش طاقة ابدا، كانش قادر يتحرك، والسيفين الصعقة واللهب منغرسين الاتنين في كتافه، واحد يمين وواحد شمال، ولاسقينه الاتنين بصخرة في الجبل. هنا حس جلجامش ان عشتار خلعت الخاتم، فبدأ يحس بألم في قلبه، وبدأ قلبه يبكي وعيقم بيقرب منه. فجأة حس جلجامش ان الخاتم قريب منه جدا، وده خاتم جدوده اللي فيه قوته كلها. رفع راسه بسرعة فوق فشاف فص احمر بيلمع زي ما يكون نجم نازل من السماء. بسرعة شديدة ركز جلجامش نظره على الخاتم وبدأ يتلو تعاويذه، فاتجه له الخاتم مباشرة بسرعة رهيبة وارتطم بالأرض تحت قدم عيقم، فانفجر المكان ورمى عيقم بعيد عنه. هنا أحس جلجامش بقليل من الأمل، فمد رجله بسرعة وسحب سيفه. وقف عيقم بغضب شديد وهو بيبص لفوق، فشاف العنكبوت، ونظرا لكبر حجم العنكبوت سحب رمح الظلام ورمى بيه بكل قوته على العنكبوت بكل ما أوتي من قوة. هو اعتقد ان العنكبوت دي
كانت بتساعد جلجامش وشافها ضخمة جدا. كانت العنكبوت ممسكة بعشتار، وكانت ايديها متجهة لعين عشتار عشان تفقعها في نفس اللحظة ديت، وعشتار كانت مغمضة عينيها ومستسلمة لقدرها، مش هتقدر تعمل اي حاجة. لكن كانت المفاجأة لما انغرس رمح الظلام في صدر العنكبوت ورمى بيها فوق في السماء من قوة الضربة. اما عشتار فرجعت تقع مرة تانية من فوق بعد ما فلتت من ايد العنكبوت، وما كانتش عارفة ايه اللي هيحصل لها، او ما كانتش عارفة اصلا ايه اللي تحت. كان عيقم بيتجه لجلجامش عشان يقتله، والمرة دي هو شايل معاه المطرقة، مطرقة يارخ. لما شاف هو كمان حاجة تانية بتقع من السماء، ركز النظر اكتر واكتر، وهنا بدأ يقول بغضب: الانسية تاني، كان لازم ان انا اتوقع قدومك، الظاهر ان نهايتك لازم تكون هنا. ومد عيقم ايده اتجاه عشتار، فاتجهت اليه بسرعة السحر ناحيته، وبقت معلقة في الجو قدامه. وصلت عشتار واخدت عشتار تبص مدهوشة وهي معلقة في الهواء، مش قادرة تعمل اي حاجة، ما كانتش عارفة ايه اللي بيحصل. هي مرة واحدة لقت نفسها معلقة في الهواء، بس شافت جلجامش. لما بدأت تصرخ: جلجامش جلجامش، انت ايه اللي حصل لك؟ كانت بتصرخ بصوت عالي على جلجامش. هنا الصرخ جلجامش بيأس عليها: عشتار، انت ايه اللي جابك لهنا؟ انا سبتك فوق في ارض الانس، ايه اللي جابك ارض الجن مرة تانية؟ بدت عشتار توجه كلامها لعيقم، بتقول له: سيبني، انت شرير فسيبني. هنا بدأ عيقم يضحك ويقول لها: هتموتي انت وحبيبك، ما تخافيش ايتها الانسية، انت وحبيبك هتموتوا انتوا الاتنين سوا ودلوقتي. بدأ جلجامش يصرخ عليه ويقول له: سيبها تعيش، هي مخلوق ضعيف ملهاش علاقة بأي شيء، وانت مالكش دخل فيها. كل اللي حصل دوت مش هيضرك ان هي فضلت على قيد الحياة، هي هترجع تاني لأرض الإنس ومحدش هيعرف سرك. هنا قعدت عشتار تركز نظرها في عين عيقم، لأن ده هو سلاحها مع الجن، عينيها وسحر عينيها أو عينيها المسحورتين، وقعدت تركز في عينين عيقم أكتر وأكتر. لما بدأ جلجامش يقول لها بيأس: عشتار، ده مش جني، ده ساحر إنثي خبيث. هنا أصيبت عشتار بالصدمة كبيرة من اللي سمعته وسط ضحكات عيقم الشريرة. كانت متوقعة انها تقدر تقنعه بسحر عينيها، وقعدت تردد: عيقم من البشر، عيقم انسان في ارض الجن، طب ازاي؟ هنا مد عيقم ايده ناحية عشتار يسحبها ليه بسرعة، فانتشر شعرها واتقطعت عنها خيوط العنكبوت متمزقة في الهواء بقوة شديدة من قوة اندفاعها، وطارت ذرة من زهرة الياسمين اللي كانت حطاها عشتار في شعرها، واستقرت الذرة ديت جوه مناخير عيقم. هنا انتفض عيقم وتسمر مكانه، زي ما يكون تشنج او زي ما يكون اصيب بشلل وهو مشدود الاعصاب ما بيتحركش، زي ما يكون اصابه شلل وهو واقف في مكانه. وقعت عشتار على الارض مستغربة ان اللي بيحصل ده. هي من شوية كانت شايفاه واقف عمال يضحك وضخم، وبدأ عيقم يتكلم بصوت متقطع زي ما يكون بيحاول يحبس الصوت دوت، وهو بيقول: امي امي امي. هنا احتارت عشتار، ايه اللي بيحصل ده؟ وبدأ عيقم مرة تانية بصوت متقطع يتكلم يقول: امي، انا بنتك، انا ابنتك يا امي. كانت عشتار واقفة بتسمع الكلام دوت ومش عارفة تقول ايه، لما افتكرت وقالت: ده هو ده الساحر اللي كان هيقتل لواح زوجة الأجهش، وقامت ابنة الأجهش بتلبسه، ما خرجتش منه خوفا انه يقتل امها، وهي فاكراني امها. انا فاكرة اسمها كان حاجة، اسمها كان نارين. هنا بدأت عشتار تكلم نارين، تقول لها: نارين،
ابنتي نارين. هنا عيقم بغضب بدأ يتكلم، لا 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 لا، دي مش أمك أيتها الغبية، دي مش أمك، ارجعي تاني لسباتك ونومك. بدأت عشتار تكلمها، نارين أنا عايزة مساعدتك، ما تخليهوش يتحرك، ده شرير وعايز يقتلني، أرجوكي ساعديني يا نارين. هنا عيقم بدأ يقول لا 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 لا، سيبيني سيبيني، وتجمد عيقم مكانه زي ما يكون جذع الشجرة يابس، بس بيحرك عينيه حوالين عشتار وفمه مفتوح وبيهتز اهتزازا مرعبا. كل ده في خلال دقيقة. انطلقت عشتار بسرعة ناحية المطرقة، حاولت تشيلها لكن بالقطع ما قدرتش، كانت تقيلة جدا. فقعدت عشتار تبص حواليها بسرعة وراحت ناحية جلجامش بسرعة شديدة، حاولت تشيل سيف عين الذئب لكن كان تقيل جدا على جسمها، ما كانتش تقدر تشيله، جسمها كان ضعيف جدا والسيف كان تقيل جدا. هنا بدأ جلجامش يكلمها بيقول لها حاولي حاولي يا عشتار تسحبيه، حاولي يا حبيبتي. مفيش فايدة، كان السيف تقيل جدا على عشتار انها تقدر تشيله، كان وزنه ضخم جدا. اخيرا مدت عشتار ايديها للسيف الصعقة واللهب، عايزة تسحب واحد فيهم من جسم جلجامش، عايزة تخلعهم بأي طريقة من جسم جلجامش عشان تحرره وتخليه يقدر يتحرك. هنا صرخ جلجامش بصوت ضخم، لا، لكن عشتار كانت خلاص مسكت السيفين، فانصعقت ايدها اليمين وانتشر اللهب على ايدها الشمال كمان، واترمت لورا بقوة شديدة جدا. بعد الصدمة اللي اصابت عشتار ديت من لمسها للسيفين، اهتز السيفين بقوة. هنا قدر جلجامش انه يتخلص منهم، ووقع السيفين على الارض، فانتفض جلجامش بسرعة عشان يمسك عشتار، لكن انتبه لحاجة، ان نارين خرجت من جسد عيقم بسرعة متجهة لعشتار، هي كمان طلعت من جسمه رايحة لعشتار، فتخلص عيقم منها خلاص، يعني كده عيقم بقى حر. فالتقط جلجامش بسرعة سيفه عين الذئب وطار بسرعة شديدة لعيقم وقال له عيقم أيها الحقير خذها مني. وطعن عيقم بالسيف في بطنه، طعنة خرجت من ظهره، كانت طعنة شديدة جدا. هنا عيقم كان بيبصله بذهول بيقول له مستحيل مستحيل. حاول عيقم ان يمسك جلجامش بايديه الاتنين، لكن جلجامش ضربه برجله ضربة قوية رميته بعيد عنه، كانت ضربة قوية. وقع على عيقم على الارض وعمال يخور ودمه عمال يطلع منه، ما كانش بيتحرك، وقع على الارض ثابت في مكانه ما بيتحركش نهائيا. في اللحظة دي كان في حاجة بتقع من السماء، العنكبوت اللي رماها سيف الظلام فوق وطار بيها فوق رمح الظلام فوق، كانت بدأت تقع. مسك جلجامش سيفه بحذر، لكن سرعان ما سقطت ما بتتحركش ووقعت فوق عيقم، امتزج دمها البنفسجي بدم عيقم الأسود وعينها كانت عمالة بترف. تتبص الجلجامش العنكبوت في النفس الأخير بحسرة. هنا سحب جلجامش رمح الظلام من صدرها وخبط بيه عينها، فقع عينها الأخيرة فماتت على الفور. هنا التفت جلجامش لعشتار ونارين، كانت نارين طفلة صغيرة تقريبا كبر بناته، كانت بتشبه عشتار لدرجة كبيرة أو لحد كبير جدا، كان فيها شبه من عشتار، وكانت بنت جميلة جدا ورقيقة جدا. هنا فاقت عشتار وترعشت ارتعاشة صغيرة، وخصوصا بعد ما مسحت عليها نارين بإيديها الاتنين. كانت بتبص لعين نارين لسه مركزتش أو عرفت أو افتكرت إيه اللي حصل لما قالت لها نارين. نارين قعدت تردد اسم نارين أكتر من مرة. هنا ردت عليها نارين قالت لها أمي أنت كويسة؟ هل أنت بخير؟ هنا جا جلجامش بسرعة واحتضن عشتار وقال لها
عشتار، هل انت بخير؟ هل انت كويسة ولا فيكي حاجة؟ هنا بصت له عشتار وقالت له هو عيقم مات ولا لسه موجود؟ كانوا الاتنين بيتكلموا في الموقف الغريب دوت لما قال لها جلجامش تقلقيش، عيقم مات وانتهى امره اخيرا. هنا بدأت عشتار تحس بالراحة واحتضنت نارين وخدتها في صدرها وقعدت تطبطب عليها. عشتار بدأت تكلم نارين وتقول لها نارين، امك ماتت لكن انا هكون ليكي ام، ما تخافيش، انا مش هسيبك وحيدة ابدا، انتي زي بنتي وزي روحي، ما تقلقيش من اي حاجة حبيبتي، انا هخليكي معايا وهفديكي بحياتي وروحي يا حبيبتي. كانت البنت نايمة في حضنها وهي بتعيط نارين، وحضنت عشتار جامد وقالت لها انا كنت بس نفسي اشوفها، انا من خوفي بعدت عنها وتلبست عيقم، كنت اظن ان هي لسه على قيد الحياة. هنا عشتار بصت لها بحزن واسى وقالت لها بص في عينيا يا نارين. هنا بصت نارين في عينين عشتار فابتسمت وضحكت، وجلجامش كان عمال يبص لهم او ينظر ليهم بسرور وسعيد من نهاية الامر بالطريقة ديت. ووراه كان عيقم ممدد على الارض فوق جثة العنكبوت ما بيتحركش، وفجأة بدأت العنكبوت تتحرك مرة تانية وبدأت المعركة. لما كانت عشتار بتقول له كانت هتفقع عينيا وترميها لك انتقاما منك، وما كانوش واخدين بالهم من تحرك العنكبوت ورا جلجامش. هنا بص جلجامش بعد ما سمع كلام من عشتار للعنكبوت بغضب وكان عايز يتجه ليه مرة تانية، لكن فجأة انقلبت العنكبوت على ظهرها بسرعة وقفز من تحتها عيقم شايل مطرقة يارخ وانقض عليهم وهو فاتح ذراعيه. ما كانش مات، كان عايز يقتل جلجامش. هنا احتضن جلجامش عشتار ونارين لحمايتهم، لان هجوم عيقم كان سريع وقوي ومباغت في نفس اللحظة وكان متجه ليهم، واوشك فعلا انه يقضي عليهم عيقم بالمطرقة، مطرقة يارخ صانع الاسلحة. فاحتضنهم جلجامش هما الاتنين، لكن في نفس اللحظة اللي هجم فيها عيقم عليهم هما الاتنين ونفس الوقت اللي كان بيدافع عنهم سال قليل من دم عيقم على المطرقة، فأصدرت صوت عالي جدا ومرعب، وانطلقت بسرعة المطرقة ديت وخبطت في صدر عيقم لورا فسقط أرضا ومات عيقم. هنا بصله جلجامش لما كان ممدد يابس مكانه وهو واقع على الأرض، وبصله وقال له كانش يعرف إن محدش يقدر يمسك مطرقة يارخ، ولما دمه اختلط بالمطرقة عرفت إنه مش يارخ. كان بيبصله وبيتهكم عليه وعيقم بيلفظ أنفاسه الأخيرة وهو بيقول له يارخ صدق في كلامه لما قال إن أنا هموت بسلاح من أسلحته. هنا بصله جلجامش وقال له يارخ دايما على حق، وضرب جلجامش بكفيه على رأس عيقم بقوة جبارة وانتزع راسه من رقبته وألقى بيها في سفح الجبل، ودمه الأسود كان بيتطاير في كل مكان حواليه. ونارين وعشتار كانوا واقفين ورا خايفين. في نفس اللحظة دي رفس جلجامش جسد عيقم ورماه من فوق الجبل برضه هو التاني. كان القوم اللي تحت مش عارفين ايه اللي بيجرى ولا عارفين ايه اللي بيحصل فوق الجبل، بس قاعدين يسمعوا أصوات وصوت خبط سيوف وصوت رعد ويشوفوا لهب ويشوفوا برق، لكن مش عارفين ايه بيحصل. لكن لما وقع راس عيقم من فوق والجسد وراه انتفض القوم جميعهم، قوم عيقم وقوم جلجامش. كده عرفوا مين اللي فاز بالمعركة ومين اللي فعلا هيحكمهم. وتقدم جلجامش من سفح الجبل وقعد ينظر لقومه بزهوة نصر وفخر وقال لهم كل حاجة
خلصت أخيرا. هنا بدأ صراخ قومه يعلو فرحة بالنصر وبالشرف اللي حققه جلجامش دوت. هنا شال جلجامش عشتار ونارين ونزل بيهم من سفح الجبل طاير بعد ما خلعت هي فروة الذئب، وغرز جلجامش سيفه اللي هو سيف عين الذئب في جرابه ورا، ونزل طيران لسفح الجبل، وكان سايب فرو الذئب فوق كنصب تذكاري فقط. نزل جلجامش لقومه ونزل عشتار ونارين واتجه بهيبة للمنصة. كانت ماشية جنبه عشتار وهي سحبة نارين في ايديها، وهي بتنظر للجن وهي خايفة شوية، لكن بدأ انها اتعودت قليلا انها تبص للجن بعد كل الاهوال اللي مرت بيها، فكان خلاص بدأت تتعود على وجودها في ارض الجن. وفعلا تقدم جلجامش لغاية ما طلع فوق المنصة وقعد ينظر للقوم بتاعه وقال لهم: يا قوم، انتهت الحرب وانتصرنا على الطغاة. من النهاردة بدأ عهد السلام وانتهى عهد الظلم والظلام. بدأت تتعالى أصوات القوم بالهتاف: يحيى الأمير، يحيى الأمير. هنا جلجامش بدأ يتكلم ويقول لهم: اللي مات ده مش عيقم، ده مش عيقم ملككم، ده الساحر إنسي قتل عيقم من زمن بعيد وانتحل شخصية الأمير عيقم. كان عايز القضاء على جميع أشراف الجن عشان يحكم الجن ويحكم العالم بالشرور والسحر لأغراضه الشخصية. ده الساحر خبيث لعين. في اللحظة دي تعالت صرخات من جند عيقم، فبسرعة راح سامد لجثة عيقم يتفحصه، ووقف والغضب بادي على وشه والدموع مالية عينيه في نفس الوقت. وبص لجلجامش وقال له: صدقت يا له من حقير، كم تمنيت لو قتلت بإيدي. أيها الأمير جلجامش، هل أكد لك إنه قتل عيقم؟ هنا رد جلجامش وقال له: هو ده اللي قاله. هنا بص له سامد وقال له: إذن اتفاقكم فقد شرعيته، لأن ده مش عيقم الحقيقي، ولا يحق لك حكم شعبنا بمجرد التغلب على ملك مزيف إنسي. فما زال القعقاع على قيد الحياة أيها الأمير جلجامش، ولا يحق لك حكمنا. هنا جلجامش بص له قال له: ما تقلقش يا سامد، أنا مش عايز حكم شعبكم، أنا عايزكم بس تسيبونا نعيش في سلام، ما تعتدوش علينا ولا هنعتدى عليكم. إما أن توافق على هذا أو نحسم الأمر الآن ما بيني وبينك، أو ما بيني وبين من شئت من جنودك. هنا بص سامد لجلجامش وعظمته وقال له: كما قلت، مات الطاغية اللي كان بيدعو للحرب، ولا طاقة لنا أو للقبيلتين في مزيد من القتال أيها الأمير. الأفضل لينا إن احنا نتعايش بسلام وننهي الحروب بيننا بموت هذا الطاغية. وفعلا تعالت الهتافات من الجميع المرة ديت، سواء قوم عيقم أو قوم جلجامش، فرحين بانتهاء الفترة المظلمة ديت. خرج سامد بالجنود من القلعة متجه إلى أرضهم وهم في حالة صدمة، وكأنهم مش عارفين هيروحوا فين وهيعملوا ايه ولا مين اميرهم ولا اي شيء. الموضوع كله في ثانية واحدة انتهى، وما كانوش عارفين حتى هيقولوا لقومهم ايه. بعد ما خرج الجنود جميعهم اغلقوا ابواب القلعة. كان معشر الجن لسه بيبصوا لعشتار زي ما يكون بيسألوا مين دي. كانوا بينقلوا نظار ما بين عشتار وجلجامش، كانوا عايزين يعرفوا ايه تفسير وجود انسية بينهم. لما بدأ جلجامش يتكلم: يا قوم، ان هذه الانسية زوجتي عشتار وام بناتي، وانقذت حياتي اكتر من مرة، لولاها لقتلني عيقم وصار ملكا عليكم، انها اميرتكم. في اللحظة دي عم الصمت أرجاء القلعة كلها لما تقدم جن عجوز جدا كبير في السن. ده كان المستشار الخاص لأبو جلجامش، تقريبا ما كانش بيقدر يمشي، كان بيمشي بالعافية أو بيزحف تقريبا. وطلع على المنصة وقعد يبص لعشتار اللي نزلت راسها لتحت خجلا وخوفا،
وخصوصا عشان ما تلتقيش اعينهم مع بعض. وبص لجلجامش وقال له دايما ابوك كان رافض فكرة زواجك من الانسية ديت، وكان بيتألم في نفس الوقت عشان نفاك من ارض الجن. كان دايما بيقول انك افضل من يحكم ارض الجن بعده من بين اولاده جميعا، لكن عشقك للانسية ديت اخاب امله فيك يا جلجامش. كان عارف انت قد ايه بتحب الانسية ديت وقد ايه بتضحي عشانها. هنا حس جلجامش بحزن كبير، لكن الجن العجوز كمل وقال قبل ما يموت ابوك وهو على فراش الموت اجتمع بينا وبوزرائه وبمستشاريه وامرهم ان هم يجيبوك لما يتطلب الامر ذلك، والا لما طلبناك من ارض الانس لانك منفي اصلا يا جلجامش. لكن دي كانت وصية ابوك الاخيرة، ان اصابنا مكروه لا طاقة لنا به ملناش غيرك انت بس، وقال انك الوحيد من اولاده اللي له القدرة والقوة على الحكم والتغلب على الظلم، وقال انك اعظم انجازاته، وان من صلبكم هيطلع امير الظلام. واللي حصل في الايام اللي فاتت ديت او الايام الماضية دي اثبتت صحة كلام ابوك، وانك كفء بانك تحكمنا انت وزوجتك سواء كانت من الجن ام الانس، ما يهمش مدام هدفها حماية الملك ومملكته فقط فلا ضرر في ذلك. هنا تعالت هتافات القوم بالفرح والتهليل والهتاف باسم جلجامش وعشتار الإنسية، وكانوا سعداء جدا بتنصيب عشتار ملكة عليهم. هنا مسك جلجامش ايد عشتار وطار بيها عالي في السماء بسرعة شديدة، ونارين كانت ماشية وراهم او طايرة وراهم برضو في نفس الوقت، وساب قومه تحت. لما بقت عشتار تقول له على فين؟ احنا هنسيب الناس اللي تحت دول وهنروح فين؟ هنا بص لها وضحك وقال لها يعني انت مش عارفة احنا هنروح فين؟ بصت له كده وهي جنبه باستغراب وقالت له فين؟ هنا بص لها وقال لها اهم مكان. هنا قالت له قلعة الجنيات السبعة، احنا لازم نروح نسترد بناتي من قلعة الجنيات السبعة. فعلا وصل جلجامش لقلعة الجنيات السبعة واستقبلوه استقبال الأبطال. كانت القلعة دي مليانة بالأشجار والأزهار والأنهار، مخضرة جدا، كل شيء فيها جميل، الزهور في كل مكان والأنهار في كل مكان، وصاح البوق منذرا بقدوم جلجامش الملك، والكل كان بيتعامل معاه باحترام. لما نزل في بحيرة تحيط بها أزهار الياسمين من كل جانب محاطة بالياسمين، وفراشات مالية المكان كله. لما قالت له عشتار أنا شفت المكان دوت قبل كده، جلجامش ضحك وقال لها أنا متأكد من كده. هنا ردت عشتار وقالت له لكن إزاي وأنا ما جيتش هنا قبل كده؟ إزاي أنا شفت المكان ده قبل كده؟ هنا بص لها جلجامش وضحك وقال لها في الأحلام، بناتك كانوا بيجولك في أحلامك، الجنيات هم أحلام أمهاتهم. وهنا نزل جلجامش على الصخرة في منتصف البحيرة. أما نارين فبدأت تلف تجمع زهور الياسمين اللي موجودة حوالين البحيرة ديت، وكانت قاعدة عشتار تبص يمين وشمال وعمالة تصرخ وتقول طب بناتي فين؟ أنا عايز أشوف بناتي يا جلجامش، أنا مش شايفاهم هنا. بص لها جلجامش من على الصخرة وضحك وقال لها دول جايين علينا ما تقلقيش، احنا هنستناهم هنا مش هنخش لهم جوه هم اللي هيجوا لنا. هنا سندت عشتار ظهرها على صدر جلجامش وهي سرحانة مستنية بناتها ييجوا. كان بالها مشغول جدا وعمالة تفكر في الأحداث الأخيرة اللي حصلت، وفي نفس الوقت كانت عمالة تفكر لقدام ايه اللي هيحصل. كانتش عارفة اي حاجة. لما سمعت صوت من بعيد امي امي، كان احلى صوت بتسمعه وكان قلبها هيطير من الفرح. كان اللقب اللي اشتقت له من فترة كبيرة.
فبصت بسرعة لقت بناتها الاتنين طايرين بسرعة ناحيتها بسرعة شديدة جدا. كان قلبها بيرقص من الفرح وهي شايفاهم، وحضنت عشتار بناتها، وقعدوا التلاتة يعيطوا مع بعض، وسابهم جلجامش في لحظة السكون والصفاء ديت. هنا قربت نارين بتبص لهم بصمت وحزن في نفس الوقت، ما فقدت امها. هنا بصت لها عشان قالت لها نارين تعالي تعالي حبيبتي، دول الاتنين اخواتك ران ونالا، دول اخواتك ودي اختكم نارين. بصت البنات لبعض وقالت لما قالت لهم دي اختكم الكبيرة نارين، بصوا لها البنات وضحكوا معاها وقعدوا يبصوا لها ويتكلموا مع نارين وياخدوا ويدوا معاها ويقولوا لها شعرك جميل جدا، وهي ترد تقول لهم لا انتوا اللي شعوركم جميلة جدا. وابتسموا التلاتة لبعض، وردت نارين وقالت لهم انا بحب ازين شعري بزهور الياسمين دايما، تحبوا اعمل لكم طوق زهور وازين شعركم بيه برضو؟ بصوا من الاتنين لامهم لعشتار زي ما يكونوا بيستأذنوا منها، فهزت لهم دماغها. هنا بدأت ران تقول لاختها نارين دي، تقول انا موافقه انا موافقه انا عايز منك طوق ياسمين. فعلا مسكت نارين بايد ران ونالا وقعدوا يطيروا هما التلاتة حوالين البحيره، وضحكتهم عماله تملى المكان، سعيدين فرحين بالمكان اللي هما فيه. في الوقت دوت كانت عشتار بتبص لهم بفرح كبير جدا ومبسوطه، وما كانتش واخده بالها من جلجامش اللي كان واقف بيبص للجميع وفكره مشغول بحاجه تانيه اهم من كده واكتر من كده، وكان عاجبه لم الشمل الاسري دوت. هنا بصت عشتار لجلجامش اللي كان مسمر عينيه بيبص لهم وخلاص، فنزلت راسها بابتسامه سعيده كده، ما كانتش عارفه هو بيفكر في ايه، لما فجاه وقع على شعرها الاسود الطويل طوق ياسمين جميل اترمى عليها من فوق. كانوا بناتها هم اللي عملوه، ورجعوا بعد كده بيدوروا مره تانيه حوالين البحيره ويبعدوا عنها ويضحكوا. هنا بص لها جلجامش بضحك وقال لها تاجك حلو يا اميره الجن، ده احلى تاج لبستيه. هنا ضحكت له عشتار وقالت له ده احلى حاجه انت جبتها لي. هنا ضحك تاني جلجامش وبص لها وقال لها انت مبسوطه هنا؟ فضحكت وقالت له انا اميره معصوبه العينين في عالم الجن، مشعوذه مجنونه في عالم الانس، انا مبقتش عارفه انا مين وازاي هكون وهعيش فين وازاي، انا مبقتش عارفه حاجه، انا هنا اميره وهناك مشعوذه. هنا حضنها جلجامش وبص في عينيها وقال لها معلش ما تقلقيش، اخيرا التم شمل العيله، بعد كده كل شيء هيهون وكل شيء وليه ترتيب، ما تقلقيش. هنا بدأت عشتار تدمع، ما كانتش عارفه هتعمل ايه، طب انا هعيش في ارض الانس ولا في ارض الجن؟ بس قالت له توعدني ان مفيش حرب بعد النهارده؟ هنا بص لها جلجامش بحذر وقال لها ما وعدكيش، بس اللي حصل لازم يوصل لارض الانس ويتسجل عشان يوصل يوم لفارس الظلام، لان عايقم هيرجع غيره كتير، لازم فارس الظلام يكمل في ارض الانس. هنا ردت عشتار قالت له بس انت عارف اننا كبشر ما بنصدقش وهنقول عليه قصص، وممكن نقول عليه كمان مجنون او غير عاقل. هنا ضحك جلجامش ضحك عالي وقال لها هو مين احسن من راوي يدار علومه بكلمة سمعنا وسمعنا؟ الفارس معاده معروف ومحتوم، ومن رحم اللعنة بتتولد النعمة، ومع موت قلبه وكسرته هتبتدي النبوة. مش مهم هو مين او مين هيصدقه، هو عنده رسالة وبس، وقت ما يخلصها ارض الجن مكانه. وما تنسيش ان للرماد تكوينه. هنا هزت عشتار راسها باعجاب وقالت له انت مين؟ ضحك وقال لها انا جلجامش ملك الجن.
وبص لها وضحك وقال لها وانت مين؟ بصت له بثقة وابتسام وقالت له انا عشتار زوجة امير الجن، انا الانسية اللي اتجوزت ملك الجن. لغاية هنا خلصت السلسلة ديت. اتمنى ان انا اكون ما طولتش عليه، وكان عارف ان الحلقة طويلة. ان شاء الله اذا عايزين نفس نوعية القصص ديت من أليفة تحت سلسلة أليفة، سيبوا لي رأيكم في الكومنتات تحت، تنسوش اللايك والشير، اشتراك في جروب التليجرام. شكرا لكم، مع السلامة.